شوفوا لكم شي ضحية وحده اخرى. وذنوبي اول وحده ذنوبي عليها هي عجوزتي. ما نسمحلكش، ما نسمحلكش. انا غندي معايا ولادي، ما نمشيش بلا بيهم. كنقول لك 10 سنين د الزواج كنت دخلتهم غير الحبس وخرجت، كنت دخلتهم غير الحبس وخرجت، ولكن ماشي مشكل. وهذيك اللي كتبتزني وكتقول لي قولي صاحبتي، صاحبتكش، كنعرفكش وما كنخافش منك. وإلا ما تسداتش ال page ديالك انا اللي غنسدها، انا ايمان غنخليها لك متورخه، غنخليها لكم متورخه. تبتزوني ماش غديو فيا؟ عيقتي بزاف هادشي، الناس ما كيصوروا منك والو، كلشي ولا خايف منك. حطوا لي الريلات ديالي وطاكيوني ولا ندير ليكم. بزاف عليا، خصني نهز ال reel ديالها ونحطو ولا غادي دير ليا المشاكل. بزاف عليا خصني نطاكيها بزاف، ماشي لخاطري بزاف. كتقول لي لا طاكيوني بزاف بزاف. الا ما طاكيناهاش كتنوض القتيله، غتحط علينا الزبل في الهضرة، وهي ما ديرش تشهير، لا هي غتعطي الناس وحده اخرين اللي ممنوعين يدخلوا للبلاد. وهذيك اللي في اسبانيا كنقول لك انا من الناس نهار وقع لك مشكل تعاطفت حيت شفت بنيه، ولكن هذيك البنية غتخسري عليها الدواء، وانا غندعي فيك حياتك كلها، غتلقيني قدامك حياتك كلها. بغيتي تدخلي فلوس الارض وانا بغيتك انا ربي ندعي ربي تخسريهم دواء على بنتك، دواء على بنتك، وانتم غتهناو مني ياك. بغيت غير ما تحطوش باش ما نديش الذنوب. صاوري بلا فولا حيدوهم، وانا غادي نهضر. انا عييت ما نسكت، انا بغيت نعرف غير واش كيتفرجوا فينا، واش حنايا الدولة كتفرج فينا وكتخلينا نديرو هكا.